بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما شفنا في الدروس تاع اناتومي المرة اللي فاتت، رانا في الاوستيولوجي دوكا قرينا لي زو دو مومبر سوبيريور، مازال ما كملناهمش. شفنا لا سانتيو سكابيلار اللي متكونة من الكلافيكيل ولوموبلات ولا سكابيلا، ومن بعد شفنا لوس دو بغا اللي هو ليميريس. البغا قلنا متكونة من ان سول اوس اللي هو ليميريس. دوكا نروحو لي زو دو لافون بغا، عندنا زوج لي زو دو لافون بغا، عندنا زوج الراديس و ليلنا. نبداو بالراديس. توجور عندكم ميم بلون ديفينيسيون، كي يكون اوس لون يكون عنده دو زيبيفيز و ان ديافيز، ولا ديافيز يسموه ثاني كينا لو كور، كيما في ليلنا موش هنا. نبداو بالديفينيسيون. مادام عندك دو اوس، قلنا كي يكون عندكم مادام عندنا دو زو تاع لافون بغا معناتها كاين واحد، ما تقدرش تقول كاين واحد اون افون واحد اون اريير، مادام راهم زوج وهذه لا بوزيسيون اناتوميك. كاين واحد اون لاتيرال ولا اكسترن، واحد ميديال ولا انترن. طري بيان، ولا انترن. الراديس دائما في لا بوزيسيون اناتوميك هو الاكسترن، دائما يتبع هذا الصبع الكبير باش تشوفوا عليه، يتبع الصبع الكبير يجي اون اكسترن. الراديس يجي اون اكسترن، ها هو سيروس لاتيرال ولا اكسترن، بالعكس تاع ميديال ولا انترن. دو لافون برا il s'articule en no، il s'articule ما عرفتش هي معناتها يدير ارتيكيلاسيون، يلصق اون نو مع من؟ مع ليلنا. اي لو كابيتيلوم دو ايميرال، انا شفناها المره اللي فاتت الكابيتيلوم ايميرال وقلت لكم بلي يلصق فيه. ها وين هذا هو، اصبر مش تشوفوا فيها هذا. ومع ليلنا ثاني كينا. اي اون با افيك ليلنا، اون با يلصق مع ليلنا اي لو كونديل كاربيان. لو كونديل كاربيان هو تاع لو كارب. لو كارب قلنا لي زو دو لا مان، لو كارب لو كونديل كاربيان هما ها هو باغ اكزومبل هذا هو لو سيرفاس كاربيان. سيرفاس كاربيان هذا تاع من؟ هذا تاع الراديس. هذا تاع الراديس هنايا يجو تحته ديريكتومون. كنا نحب نرسم لكم، كاين واحد لهنا باغ اكزومبل، واحد هنايا، واحد هنا، واحد هنا. هذا لوس سكافويد، هذا سكافويد هو اللي يلصق ديريكتومون. ديجا عطيني نشوف التليفون نشوفو. سكافويد هذا يلصق مع الراديس لهنايا، هذا هو هنايا وين يلصقوا اون با، ولا لهنا تشوفوها هنايا افضل. شوفوا ها هو وين الراديس، قلت لكم يتبع لو بوس، يتبع الاصبع الكبير. ها هو وين السكافويد هنايا، شوف يلصق فيه هنا مكان الالتصاق تاعو. هنايا في لا ديفينيسيون قال لك il s'articule en haut avec l'ulna et le capitulum émiral et en bas avec l'ulna ثاني كينا و لو كونديل كاربيان. لو كونديل كاربيان تقدر تقول هذا الاسباس يسموه لو كونديل كاربيان، باسكو هادو 8 يسموهم لي كارب. هادو 8 يسموهم لي كارب. كاين دو رونجي، رونجي سوبيريور و رونجي انفيريور. كي نقول لي لا مين كونديل شيء كونديل شغل هذا القوس هذا مسمينه كونديل، لو كونديل كاربيان. اي بريزونت كوم تو اوس لون ان ديافيز اي دو زيبيفيز، كيما كاع لي زو لون رانا شفناهم عنده دو زيبيفيز و ان ديافيز لو كور، كيما قرينا في ليميريس. دونك نبداو نديطايو في لا ديافيز، ومن بعد نروحو نديطايو في لي بيفيز سوبيريور ولا بروكسيمون، لي بيفيز انفيريور ولا ديستال. نبداو نديطايو في لا ديافيز. هذه ديفينيسيون. هنايا نبداو في لا ديافيز، ومن بعدك نروحو لي بيفيز بروكسيمون ومن بعد ديستال. لا ديافيز كونكاف ميديالمون اي فيغ لو با. كونكاف قلنا مقعر، معناتها هكا داير، هذا كيكون هكا مقعر معناتها هكا. كونكاف ميديالمون اي فيغ لو با. كيف قال لك ميديالمون؟ ميديالمون كيفاش؟ في الوسط. شوفوا لهنا كيفاش عامل، شوف هاد لافاصون، شوفوا لهنا كيفاش ما هو يبان راكم تشوفوا فيه ميديالمون كونكاف هنايا اي فيغ لو با، فيغ لو با للتحت. تقدر تقول
كونكاف ميديالمون اي فيغ لافون، عفوا فيغ لافون، ماشي كيشغل بالك كي شتا فيغ لو با. جاتني باللي شوف لهنايا، هنايا هادي يكون فيه هذا الراديس وحده، هادي هذا الكوتي ميديال ولا لاتيرال؟ ميديال. هذا سي بور سا قال لك كونكاف ميديالمون. ومن بعد لا كونكافيتي هذه وين تروح؟ تروح هنايا ماشي ميديالمون، راهي فير لافون. فهمتني؟ هاد لا كونكافيتي كانت لهنا في لافاس ميديال، كانت من الجهه الميديال. كي لحقت لهنايا لتحت ولات هنا في لافون، ماشي كونكاف من هنايا، راهي كونكاف لهنايا لافون في لافاس اونتيريور. هذه سي بور سا قال لك كونكاف ميديالمون اي فيغ لافون. سيلندريك معناتها الشكل تاعو قريب كيما اسطوانه. اي ريتريسي دون سا بارتي اوت، ريتريسي معناتها يضيق دون سا بارتي اوت او نيفو دو كول. هنا هو يحكي لك على هاد لابارتي، هنا هاد لابارتي هنا يضيق. قلت لكم وين يضيق لوس يسموها هذه كول. هذا هو لو كول تاع من تاع الراديس. شو عليها مليح، هنا الفوق يضيق سموه لو كول. elle devient triangulaire puis quadrangulaire، يولي triangulaire vers le bas ومن بعد كي يلحق لتحت يولي quadrangulaire. اجبر التليفون ما يطيح. triangulaire واش معناتها؟ مثلث. كي يهبط لتحت كيفاش يولي؟ quadrangulaire معناتها عنده ربع رباعي ايه، ربع أوجه. On lui décrira 3 faces et un bord principal. عنده 3 faces. la face الأولى antérieure اللي قلنا باللي هذه la face الأولى antérieure، هذه اللي قلنا باللي concave vers l'antérieur. deuxième face la face postérieure. la face antérieure قال لك هنا donne insertion musculaire de l'avant-bras. كاع لي زانسيرسيون ميسكيلير تاع لي زافون برا قال لك يجوا لهنا في الفاس اونتيريور، ماشي كاع اسمه قال لك هو يعطي لك انسيرسيون ميسكيلير دو لافون برا. هاد لي ميسكل تاع لافون برا هادو عندهم انسيرسيون لهنا او نيفو دو فاس اونتيريور دو راديس تاع الراديس. عندك لا فاس بوستيريور ثاني كينا جايه هنا من اللور، وعندك لا فاس لاتيرال جايه هنايا. هذه هي لا فاس لاتيرال منا. خلاص 3 فاس انتيريور و بوستيريور و لاتيرال. عندك لو بور، عندك قال لك ان بور برينسيبال معناتها رئيسي اللي هو لو بور ميديال ولا انتر اوسو. هاد لو بور هذا مهم جدا. هاد لو بور قال لك ميديال يسمى هذا اللي جاي منا، مسمينو انتر اوسو علاه باسكو يلصق فيه واحد لا ممبران يجي منا بين هادو لي دوزو، سمينا انتر اوسو بين عظمي. واحد لا ممبران يجي منا يلصق هنا، ومن بعد تشوف هنا يقدر يوريه لك جاينا هكا، جايه كيما الشبكه من لهنايا تلصق في لو بور ميديال تاع من تاع الراديس، تلصق في لو بور ميديال تاع الراديس. ها هادي جاها ومينا في الصوره تاعكم. هذا هو لو ممبران يسموه لو ممبران انتر اوسو، يلصق في لو بور. ها هو لو بور هو بذاته مسميه لك انتر اوسو ولا لو بور ميديال. Le bord médial à sa partie supérieure, on retrouve un scie ovoïde à grand axe vertical. راهو على هذه قال لك à sa partie supérieure معناتها كي نطلعوا لهنايا واش نلقاو واحد العفسه خارجه هكا نتوءات كيما قال لك، دايره خارجه ودايره اوفويد بيضاويه à grand axe vertical. لاكس تاعها الكبير معناتها هكا vertical جايه فيرتيكال يسموها لا تيبيروزيتي دو راديس. هذه هي لا تيبيروزيتي دو راديس. بدنا نشوف لي شيما لهنايا لا تيبيروزيتي دو راديس. ها 8 لهنايا، هذه هي لا تيبيروزيتي راديال، هذه اللي راهم مرسومه هكذا. هاي قال لك اوفويد الشكل تاعها، والاخر تاعها فيرتيكال عفوا ماشي كيما رسمتها لكم هنا. انا رسمت لكم اوريزونتال فيرتيكال هكذا، فهمتني؟
هاي وينه فيرتيكال هكذا جروند اكس فيرتيكال، هذه هي كيسموها لا تيبيروزيتي غاديال، جايه في لا بارتي سوبيريور تاعو. لا تيبيروزيتي دي غاديس او وين اين سانسير لو ميسكل بيسبس براكيال، البيسبس تاع البرا يلصق لهنايا، مفهوم. à sa partie moyenne se trouve un tubercule هنايا في لا بارتي موين تاعو. دونك انا هابطين بالك راهو على هذا البوغ انتيريور. à sa partie moyen قالك se trouve un tubercule. tubercule معناتها ثاني كي نتوءات كيما هذيك كي دون اتاش على ممبران انتر اوسو. الممبران انتر اوسو هذا يلصق فيه لهنايا لا ممبران انتر اوسوز. à la partie basse le bord médial se bifurque. شنو se bifurque؟ يتفرع في لا بارتي تاعو انفيريور، يتفرع لزوج من تما يهابط ومن بعد هنا يدير يصرالو شكل كيما هكا. Le bord médial se bifurque pour délimiter la face médiale de l'épiphyse inférieure. باه يحد لا فاس ميديال، لا فاس ها هو l'épiphyse inférieure، هذا هو l'épiphyse inférieure. قلنا الراديس شتا عنده ان diaphyse deux épiphyses، épiphyse proximale ولا supérieure و épiphyse distale ولا inférieure. صح هذا لو بور قلنا الفوق عنده هاد لا تيبيروزيتي غاديال، منا يلصق الممبران انتر اوسو، منا يكشغل يتبارطاجي على زوج باه يديليميتي باه يحد لا فاس ميديال تاع هاد ليبيفيز انفيريور. هذا مكان باش يديليميتي ولا يحد ولا يحيط ولا يدير جدار تاع هاد لا تيبيروزيتي انفيريور تاع ليبيفيز انفيريور عفوا. شوف اللي ما فهمهاش هذه لا بارتي هنايا يبان مليح لو بور، هنايا يبان مليح لو بور تاع الراديس لو بور ميديال. شوفوا لهنا كيفاش راهو هابط، شوفوا لهنا كيفاش هابط لهنايا شغل ينقسم لزوج. قال لك قراو ديريكتومون، قال لك شوف هاي وين سو بيفيرك معناتها ينقسم هاك يتفرع. بوغ ديليميتي لا فاس ميديال دو ليبيفيز، هذه هي لا فاس ميديال. هنايا قلنا باللي عندنا هنايا نصيبو رباعي كوادرونغيلار، قلنا في ليبيفيز انفيريور يكون كوادرونغيلار. هنايا مادام كوادرونغيلار معناتها عنده شحال من وجه؟ ربعة. كاين وجه ميديال كاين لاتيرال وكاين سيبيريور ولا انفيريور. هذا الميديال هو هذا اللي راكم تشوفوا فيه لهنا تاع البوغ انتيريور، ها وين هو ميديال، هذا هو الميديال تاعو. وهذا الانتيريور، ومن بعد الدور منا هذا البوستيريور، ومن بعد الدور منا اودي هذا اللاتيرال، ومن بعد الدور منا هذا البوستيريور، ونعاودو نولو الميديال تاعنا. فهمتها صح؟ نروحو دوك نطلعو الفوق ليبيفيز بروكسيمال. ليبيفيز بروكسيمال لحد الان رانا شايفين فيه زوج صوالح، رانا شايفين فيه لو كول. لافاس هضرونا على ميديالي؟ لا لافاس هضروا لي ثلاثه. هاي لافاس اونتيريور قلنا دون انسيرسيون ميسكل دو لافون برا، لافاس بوستيريور ما هضروش عليها ديتاي، ولافاس لاتيرال قال لك ثاني كلمه ما هضروش عليها. بور هضروا على الميديال قال لك هو قال لك عنده ان بور برينسيبال اللي هو الميديال، ما هضرش على الاخرين. هذا هو البور المهم كاع. وكنروحوا ليبيفيز بروكسيمال. ليبيفيز بروكسيمال يسموها لا تيت راديال، لازم تفهموها. لا تيت راديال وعندها تحتها لو كول اون فورم دو سيغمون دو سيلندر، كيف جزء من اسطوانه شغل هكا دايره، تقدر تقول هكا دايره. هذا هو الكول تاعها وهي هكذا دايره، مفهوم. Si la tête radiale en forme de segment de cylindre environ 7 à 8 mm، 7 à 8 mm كي نقولوا 7 ولا 100 ملم. شوف شحال فيها 1 2 3 4 سما منا حتى لهنايا افبري. هذا واش فيها لا تيت راديال، هذه هي 7 à 8 ملم دو diamètre تاعها. elle est constituée de deux surfaces articulaires portées par une troisième partie rétrécie, le col. قال لك فيها لهنايا دو سيرفاس ارتيكولار، ها هم نشوفوهم لهنا خير. هذا السيرفاس ارتيكولار نيميرو 1، وهذا لو سيرفاس ارتيكولار نيميرو 2 اللي جاي هنايا على الجنب. هذه هي شمعنتها بنوريكم ديريكتومون في الشيما.
هذه اش معناتها الي كونستيتي، تتكون من دو سيرفاس ارتيكولير بورتي. بورتي معناتها محموله على واش؟ على هذا اللي قلت لكم شو هو لا تيت لو كول. هذا كول. لو كول، هذه كاع لا تيت. لا تيت غاديال مكونه من دو سيرفاس ارتيكولير يفهمها قال لك كونستيتي دو دو سيرفاس ارتيكولير بورتي بار ان تروازيام بارتي ريتريسي اللي هي لو كول، محموله على واحد البارتي تروازيام، باسكو هنا قال لك دو بارتي، هذه تروازيام بارتي ريتريسي ضيقه اللي هي الكول. كما قلت لكم الكول هذه يلا تظهر عندها سيرفاس ارتيكولير هنا، وهذا الفوقاني كاع سيرفاس ارتيكولير، وهذا لابارتي تروازيام ريتريسي اللي تحملو التليفون راهو عوج بصح راه يبان ليماج، سمحوا لنا برك اليوم ما قدرناش. نبداو بأ لا فوفيا غاديال، ومن بعد كاينه لا فوفيا غاديال. شا قال لك اوسي ابولي كوبيل غاديال، يسموها ثاني كوبيل غاديال. سي ان اكسكافاسيون. اكسكافاسيون معناتها شغل حفره. اكسكافي صار كيما كروزي شغل حفره. situé à la face supérieure de la tête radiale. وراي لا فاس supérieure de la tête radiale. فوق. هنا يكون نجي نوريكم هنايا نقول لكم وراي لا فاس supérieure، تقول لي بلي هذه اصبر كي ندير نقلبها لا نديرو في supérieur. ها في supérieur هي وينه شات الفي supérieur شاتاتك هنايا. هذه هي الفوفيا غاديال. سي ان اكسكافاسيون صار لها كيما الحفره، كون تحط فيها لنا شويه ما يقعد لنا. سي ان اكسكافاسيون سيتوي على لا فاس سوبيريور دو لا تيت غاديال ال سارتيكل افيك لو كابيتولوم ايميغال. هذه وقلت لكم ذاك النهار هذه هذه تلصق ديريكتومون في هاد الدويره هذه. شوف هذه الدويره كيفاش جايه هكا باش تنحط فيها تجي حساب. هذه هي فوفيا غاديال ولا يسموها الكوبيل غاديال. اسقتي كلام في الكوبتان سي هنا البيلي لا سيركونفيرونس ارتيكولير الفورم. لا سيركونفيرونس كيقول لك لا سيركونفيرونس رانا لهنايا كيقول لك لا سيركونفيرونس شغل حاجه الدويره بها سيركونفيرونس غاديه الفورم لو بورتور دان سيلندر. هاو قال لك لو بورتور شغل الحمل تاع اسطوانه. sa partie médiale s'articule avec l'incisé radial de l'ulna. هاد لا بارتي ميديال كيما قلت لكم لهنايا نديرو الفي ميديال. الفي ميديال نزيد هنايا هذه elle s'articule avec l'incisé radial de l'ulna. شوف l'incisé radial de l'ulna جاي لهنايا، هذا اللي راكم تشوفوا فيه من، وهذه هي منا دير تشوف مع ليلنا. ايوا شوفوا لهنايا مع ليلنا مليش تبان مليح التليفون واقع. ليسونسيال هذه خلي الضوء هذاك راه فوقنا راه صح. هذا هو لا سيركونفيرونس ارتيكولير الفورم لو بورتور دان سيلندر سا بارتي ميديال. هاد لا بارتي ميديال شوف هذه عطيني تشوف هذيك الورقه. هاتشوف هذيك الورقه. شوف باغ اكزومبل عندك هذه هي لا تيت تاع واش لا تيت راديال صح. لا تيت راديال هنايا نحط فوقها الاخر باين خلاص كابيتولوم قلنا. لا سيركونفيرونس ارتيكولار دروك هي غلاف جاي صغير باغ اكزومبل كيما هكا داير بهذه. هذه هي سيركونفيرونس راهي هنايا سيركونفيرون خلاص. هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا هذه هي هذه. ممكن حتى حاجه دايره غير الشكل تاعها برك. ومن بعد في لابارتي ميديال تاعها مثلا هذه لابارتي ميديال هنايا تلصق لينا لهذيك الانسيسي غاديال دو. هذا هو sa partie médiale s'articule avec l'incisure
s'articule avec l'inciseur radial de l'ulna. هذه هي. هنا هذه فوتو هنا نتوما تسموهم لي. هذه A, photo prise sur maquette au niveau de laboratoire d'anatomie de Blida. B, figure selon هذا اللي رسمه كامينا. Donc 5 قال لك fossette articulaire radiale. 6 la tête radiale وين راهي؟ لا تتغدي هاي ايه صح. 7 le col radial وين راه؟ le col radial. وين يضيق؟ ايوا هذه هي 7. 8 تيبيروزيتي راديال وين راهي؟ طري بيان. تسمى هذه لا تيت راديال 6. يقدروا وست- يعطونا هكا شي ما قلنا يقدر يعطيها لك. فوسيت ارتيكولير راديال شكت هي 5 على بالك. فوسيت هذه الحفرة ولا لا تيت راديال هذه كامل نورمالمون. لا تيت راديال هذه تيت راديال 6. كون تجيب الاخر تشوف الشيما. كون عندكم بي دي اف تشوفهم. فوسيت ارتيكولير راديال ما يهمش. المهم نروحو دروك ليبيفيز ديستال. شفنا ليبيفيز بروكسيمال شيء من يتكون. دوكا نروحو ليبيفيز ديستال. L'épiphyse distale, elle est de forme prismatique quadrangulaire. prismatique شمالها سيلندريك نفسها. تقدر تقول سيلندريكية. هي في الحق بريزماتيك. نسيتو هذاك الاخر كيسمو هذاك الشكل. ماشي خرطومي ولا مخروطي. لا مخروطي واقي. دوكا نروحو ليبيفيز ديستال. ليبيفيز ديستال elle est de forme prismatique quadrangulaire. ديجا شفناها هذه قلت لكم. كوادرونغي قلت لكم رباعي ولا كات تقريبا اي 4 فاس. وهو كشغل الاوجه تاعو زعما كنا نرسمو حاجه تقريبا داير كيما هكا شغل كامل في الرسم تاعو. هذا هنايا لو بور ميديال قلنا هنا il se bifurque كيما هك شغل يضيق ومن بعد يعاود. يصنع terminé à sa face externe par le processus styloïde. هذا le processus styloïde لازم تعرفوه يا جماعة. processus styloïde حاجة مهمة جدا اللي هي هذه processus styloïde. هاهي وين هذه la partie latérale terminée avec processus styloïde. باسكو لهنايا عندها انتيري كبير. دوك نقول لكم الانتيري ميديكال تاعها. اي بريزونت ا ديكري 5 فاس. 5 فاس. A la face antérieure عطيني التليفون. B la face postérieure. C la face inférieure. D la face médiale. E la face latérale. ساعة نسينا la face ميديال. لا فاس انفيريور هذه ما قلناهاش. قلنا باللي كاين ميديال ومن تقابلها لاتيرال. قلنا باللي كاين انتيريور وتقابلها بوستيريور. والانفيريور ما قلناهاش وما قلناش سيبيريور باسكو تخلص ديريكتومون تكمل بلوس. ما كاش سيبيريور باسكو لوس ديافيزي لاقيه كون جات وحدها نقولها فاش بصح لهنايا انفيريور كاينه. هو هكا قلت لكم الرسم تاعو تقدر تقول كيما هذا كيما رسمت لكم سوا كيشغل هو اللي يسموها معين. هذاك اللي كنا نرسمو هكا هذا مكعب بصح عنده هذه المربع الفوقاني صغير بارابور التحتاني صار لها كيما هكا. يسمى عنده فاس انفيريور وميديال ولاتيرال وانتيريور وبوستيريور سيبيريور. ما هضرش عليها خلاص. لا فاس انتيريور تاعو elle reçoit l'insertion du muscle carré pronateur. كاين واحد لو ميسكل يسموه كاري بروناتور. كاري باسكو جاي كيما المربع. بروناتور باسكو عنده خدمة في لا بروناسيون. بروناسيون سيبيريور. لا فاس بوستيريور بريزونت une gouttière ثاني نفس الطريق ولا gouttière latérale où passe le tendon du muscle long extenseur du pouce.
يفوت له واحد لاغوتير يفوت منها لو طوندون قلنا اللي يحكم المسك بعد يفوت من فما تاع المسك لون اكستنسور دي بوس لون اكستنسور دي بوس يجي باغ اكزومبل من حتى لهنا وين الاخر في لافاس بوستيريور تاع اكستنسور تقلص ولا ايه ليكستنسيون ماشي تقلص ليكستنسيون كي قلنا هكا فليكسيون هكا اكستنسيون هي تباعد تاع لي زو على بعضهم البعض عكس تاع الفليكسيون شفناها. كاين ان غوتير ميديال ثاني او باس لي طوندون دو مسكل اكستنسور كومون دو دوا دو مسكل اكستنسور دو لاندكس. هنا مو يحكي لك حتى حاجه او كل فاس راه يعطي لها بارتيكولاريتي ويعطي لها عاش تفوت فيها. لا فاس انتيريور قال لك كاين انسيرسيون تاع مسك كاليبوناتور. لا فاس بوستيريور كاين دو غوتير واحده لاتيرال يفوت فيها طوندون تاع هذا المسكل وواحده ميديال يفوت فيها لو طوندون تاع هذا لي دو مسكل اكستنسور كومون دي دوا اكستنسور دو لاندكس هو هذا واللي دوا اكستنسور كومون دي دوا معناتها يدير اكستنسيون تاع لي دوا كامل هكا تجيبوه لاصق في لابارتي ميديال تاع هاد لافاس بوستيريور. هذا مكان ماهوش يعطيك حاجه كبيره ولا بتقولي لي ما فهمناهاش. لافاس انفيريور اللي جاي من تحت هو الصح كاع. لافاس انتيريور مع لافاس ميديال هو الصح. قولوا لي علاه باسكو لافاس انفيريور راح تلصق مع من مع لي كارب مع لا طري بيان ولا فاس ميديال راح تلصق مع من شكون جاي اون ميديال مع لي طري بيان. لا فاس انفيريور ساتيكيل افيك دو دي زو دو بواني اللي هما سكافويد وليناتوم. قلت لكم عليهم هما اللي زوج هذا وهذا سكافويد وليناتوم هذا وهذا. لا فاس ميديال elle donne insertion en eau au muscle carré pronateur كيما هنايا ثاني كي داروا muscle carré pronateur يلصق لهنا. à sa partie distale on retrouve l'incisure et le nerf du radius. وين تلصق لينا مع الراديس؟ وين يلصق لينا مع الراديس في لا بارتي هاي وين هاي هنايا يلصق سكافويد مع ليناتوم وهنايا السات انسيسير النير السات هنايا ولا هنايا جاي لنا راك تشوف فيه ممكن تلصق لينا صح كي سارتيكيل افيك لينا انسي كو لانسيرسيون دو ليغامون تريونغولار. كاين واحد لو ليغامون يسموه ليغامون تريونغولار جاي كيما تريونغل ثاني كينا يلصق في لافاس ميديال هذا. ولا فاس لاتيرال الجانبيه الي كروزي بار دو سيون فيرتيكو. هذه لا فاس لاتيرال هذه قال لك الي كروزي بار دو سيون فيرتيكو معناتها فيرتيكال معناتها هكا جايين باش تا هما ان سيون انتيريور واحد انتيريور معناتها لازل لهنايا ان سيون انتيريور او باس لي طوندون دو مسكل ثاني كينا يفوت لو طوندون تاع لو مسكل لو لون ابديكتور دو بوس. لو لون ابديكتور لي بوس معناتها يدير ابديكسيون تاع البوس اللي يسمح لنا بالابديكسيون تاع البوس يجي من هنايا ويلصق لهنا في لابارتي لا فاس لاتيرال اكزاكتومون في السيون انتيريور تسمى من القدام. او باس لي طوندون دو مسكل ابديكتور دو بوس و دو مسكل كور اكستنسور دو بوس. وكاين واحد لو مسكل يدير اكستنسيون ثاني كي نفايت منه تاع البوس يلصق لهنايا ليكستنسيون هذه تاع البوس هذه فليكسيون وهذه ليكستنسيون يجي منها صح. كاين ان سيون بوستيريور معناتها هنايا توجور في لا فاس لاتيرال كاين ان سيون بوستيريور او باس لي طوندون زوج لي طوندون تاع مسكل لون اكستنسور دو بوس لون اكستنسور معناتها طويل ويدير اكستنسيون تاع البوس يكور اكستنسور راديو دي كارب واللي يدير لنا ليكستنسيون تاع من تاع لي كارب دو مسكل. وكاين ثاني كاينه cette face latérale se continue vers le bas par un scie osseuse palpable شمنتها نقدر نتوشوها اللي هي هذه كيفاش يسموها سو لابو يسموها بروسيسيس ستيلويد دو راديس. الاخرى يسموها وحده قلت لكم يسموها جايه في لافاس ميديال كيفاش يسموها سكافولد l'incisure ulnaire du radius والاخرى يسموها بروسيسيس ستيلويد دو راديس.
بروسيسيس ستيلويد. شوف الساعة كنا غالطين، على بالك في لافاس ميديال، على بالك الساعة كنا غالطين، مكش لي نبهني كاع كنتو لاهيين. مانيش عارف الساعة إذا قلت لكم هذه بروسيسيس ستيلويد بلي قلت لكم هي جاية في لافاس لاتيرال تاع الراديس، ولا قلت لكم لافاس انترن. هي جاية في لافاس لاتيرال. دو توت فاسون إلا غلطت غلطت، إلا ما غلطتش ما غلطش. إذا غلطت صحوها بلي هذه البروسيسيس ستيلويد جاية في لافاس لاتيرال اللي هي هذه، وتكون بالبابل تمشيها لهنايا. هل ذكروها في بزاف. لافاس بوستيري؟ نذكروها هنا، نذكرو لي بيفيس ديستال، قالوا إلي فورم بريزماتيكون تيرميني أ فاس إكسترن بار لو بروسيسيس ستيلويد. لا فاس إكسترن ولا لاتيرال بار لو بروسيسيس ستيلويد. ما غلطش. فوالا هنا نلحقو لهنايا باش اف راهو داير بروسيسيس ستيلويد، راهو ذاكرها لهنايا وحدها. قالك سا باز القاعدة تاعها دون انسيرسيون ميشكل براكيو راديال، واحد لو ميشكل جاي من البرا للراديس. سا بوينت انت التحتانية تاعها. هذا الميسك اللي يجي من برا يهبط حتى من بعد ميولوجي، كي تقراو ميولوجي تفهمو هاد لي ميسك. اسمه برافيا. ايه ça donne ça pointe donne insertion au ligament، واحد لو ليغامون كولاتيرال راديال دو بوانيي. شوفوا لهنايا نقدروا نديروا ريزومي كاع على الراديس هذايا. تولي مش ندبضوهم كاع لازم كي تقراو ميولوجي، قلت لكم من ذاك النهار سقسيتوني هذا السؤال تاع لي مشكل، قلت لكم باللي اذا شفت روحك باللي تحكم احكمهم. اذا شفت روحك باللي اذا حكمتهم راك راح تخلي لي بارتي نيسيسير. باغ اكزومبل انت ما تحكمليش بروسيس ستيلويد وتروح تحكم لي باللي لو ميسكل بروناتور ولا سيبيناتور ولا كاري ولا يلصق هنايا ولا هنايا، ومن بعد تنسى لي بارتي اسونسيال هذوك. قلت لك تقدر تسمح في ان بوين ولا دو بوين وما تحفظش لي ميسكل وتحفظ الاخرين، باسكو ساعات بزاف انا ما مدين لكم والو ديطاي على الميسك هذو تقدر تحفظهم. انا لا دروك تجي ميولوجي تقرا فيه 70 ميسك في برا واحد، وين الانسيرسيون تاعو الدي بي تاعو الترمينيزون تاعو والشومه تاعو تاع هذاك كلش. مانيش عارف الا راكم ديروها ولا نحاوها كاع، الله يجعلني نحاوها بروغرام باسكو هذيك ما تحتاجوهاش كاع. قلت لكم نعاودو نديرو ريزومي قبل ما نختموا لو كور. عندنا الراديس تاعنا هو قلنا لو ميسكل لاتيرال تاع لافون بران، والميسكل الميديال هو ليلنا. هذا كيما هو اوس او دي اوس. انا طرحت لي الميولوجي. قلنا كيما هو اوس لون معناتها عنده ان ديافيز اللي هو هذا، وعنده دو زيبيفيز اللي هما هادو ايبيفيز بروكسيمال ايبيفيز ديستال. ليبيفيز بروكسيمال ولا يسموها لا تيت راديال، هذه لا تيت، هذا لو كول. لا تيت فيها دو سيرفاس ارتيكولير اللي هم الفوق يقولها لا فوفيا ارتيكولير، ومنها واحد الانسيسير ديال هذا اللي يلصق مع لينا. لا فاس هنا عنده ليسونسيال هذا واحد لو تيبركيل تيسموها تيبروزيتي راديال. هذو هما اللي نيسيسير تحفظوهم. هذا لو بور برينسيبال تاع الراديس بون ميديال. هذا لا فاس اللاتيرال قلنا يجي هنايا كروزي، ومن بعد كي نفنا منا يجي اون اونتيريور وميديال حتى لونتيريور لتحت. زين عندنا بروسيسيس ستيلويد في الاكستريميتي انفيريور. في الاكستريميتي انفيريور شو قلت لي نتايا؟ وعنده دي بوغ واحد اخرين ما حكاش عليهم كيما لو بوغ بوستيريور. حنا شفنا لو بوغ برينسيبال اللي هو ميديال وين يلصق لا ممبرين انتر اوسوز. هاد لا فاس انتيريور قلنا عنده دو فاس انتيريور و بوستيريور وحده لاتيرال. هذا لو بوغ انتر اوسو ولا ميديال. هذه لا تيبيروزيتي تيبركيل دورسال انسيسير إلنر. هذا انسيسير إلنر وين جاي؟ ليكستريميتي انفيريور ولا ديستال تاع الراديس. واش من فاس؟ قلنا عندها 5 فاس. هذه واش من فاس؟ ميديال. ها ميديال. ها سبت روحكم. هذه فيها تلصق. انا نقول اونتيريور فيها تلصق في الليل هي فيها تلصق في ليلنا. وليلنا وين راهي؟ ميديال في الميديال. هاي انسيسير إلنا دو راديس. بس اونتيريور
وكاين هاد ثاني كاينه هاد الفي، هاد الفي بوستيريور تاع ليكستريميتي انفيريور تاع الراديس، هذا هو ليبيفيز انفيريور. صح كاع في هذا لو سيرفاس ارتيكولار لو 7 لانسيسيور النير. عندكم هذا هو البروسيسوس ستيلويد اللي نتوشوها اللي قلنا بالبابل الجهه المقابله. وعندك هادو لي زانسيرسيون تاع لي ميسك كاري بروناتور، ميسك اكستونسور، ميسك لون اكستونسور، ميسك لون ايكو اكستونسور، ميسك لون ابدكتور. وهذه في انفيريور. في انفيريور لهنا وين قلت لكم لي دو زو يلصقوا سيرفاس كاربيان، هذا هو السيرفاس كاربيان يلصقوا لهنا السكافويد مع فيناتون. ولا هنايا هي هذه هي السات الطروه هي السات ديسك ارتيكولار ولا هذه لانسيسيغ النير. وهذه تاع ليلنا تلصق في الليلنا. 4 ليغامون كولاتيرال النير، هذا مازال هذا نسموه في الليلنا. وختاما نعطيكم عفسه باسكو سقسوني بزاف على كيفاش نديروا نحلوا ليكوسيام، كيفاش نديروا نحفظوا الاناتومي، كيفاش نحفظوا السيتولوجي. يا جماعه كي يبقى لكم هاد البيريود تاع شهر ولا بداو تحلوا لي سوجي. باغ اكزومبل كيما لهنايا لو تيرم اناتومي ديزين لا ستركتير جينيرال، هذه شتي هذه كاستيون مكاش كاع. اناتومي ديزين لا ستركتير جينيرال دان اورغانيزم. l'anatomie descriptive هذه قريناها. descriptive étudier la situation des organes. la situation des organes ماشي l'anatomie descriptive. دوك نتايا هنايا تروح تحل ليكوسيام، انت راك قاري هذا الكور وراك فاهمو هذا الاناتومي وقريناها في ليستوريك واقيلا ولا مانيش عارف ايه ليستوار ولا قريناها في الكور دوزيام. انت دوك راك عارف شتي الاناتومي ديسكريبتيف، بصح كون تقبضها تحفظها كيما هكا متقدرش. اذا جبت كوسيام دوك مثلا نهدر لك على الاناتومي ديسكريبتيف، تروح تجبد هذا الكور تاعك تقرا هذه الاناتومي ديسكريبتيف تعاود تشوف شتا هي، ومن بعد كينا تصيبها باللي هاد لا ريبونس تصيبها فوس، ومن بعد كينا تصححها تقول لاناتومي ديسكريبتيف ايتيد لا ديسكريبسيون باغ اكزومبل تاع لي زورغان. ومن بعد التصحيح تاع هذه الغلطه شكون هي اللي تيتيدي لا سيتوياسيون دي زورغان، تروح تعاود تقرا ثاني لاناتومي مورفولوجيك ولا لاناتومي توبوغرافيك. هي اللي الاناتومي توبوغرافيك هي اللي درنا لا سيتوياسيون دي زورغان. كتبوهم زعما هنايا راك قريت دو شوز وما تنساهمش كي تقراهم هكا بلي ليكوسيام. راك قريت لاناتومي ديسكريبتيف سي كوا، وراك قريت لاناتومي توبوغرافيك سي كوا. ومن بعد كي قريت هادو الزوج راك عرفت باللي ودي باللي هاد لا ريبونس غلطه وتشدها في بالك، هي اللي تعطيك هذه. ومن بعد تروح لا تيت ريبريزونت لو كران لا فاس اي لو كو، هذه لا بارتي تاع لا تيت. ثاني كي شفناها لو كران لا فاس اي لو كو. لو كو في الحق وحده الا كنتم شايفين، ايه وحده. ولا تيت وحدها. لا تيت صح فيها لو كران ولا فاس، ولو كو وحده. كي درنا هذيك لو كو مع لا تيت نتوما دوكا تروحوا تحكموا الكور تاعكم. راكم قريتوا الاناتومي توبوغرافيك وقرينا هذا وشرحت لكم وراكم فاهمينه، بصح انت كي نكون نقول لك لي غروند ريجيون اناتوميك تقولهم لي شاهما، تقول لي فيها لا تيت لو كو لو توراكس لابدومان لو باسان. بصح شوف في كاستيون كيما هذا يقدر يكلخ لك. ها وقال لك لا تيت فيها ريبريزونت لو كران لا فاس لو كو، شو انت عارفهم بصح بهذا الديتاي وبهذا تنبهك على غلطه. تروح للكور تاعك تصيب بلي لا تيت فيها الكران ولو فاس. لو كو انتيتي وحدها موش داخل مع عنق موش داخل مع الراس، فهمت؟ زيد بنفس الشكل تروح باغ اكزومبل لو بلون ساجيتال. لو بلون ساجيتال انت راك عارف بلي ديفيزي لك اون دو بارتي ميديال ولا دروات اي غوش ولا ميديال ولا لاتيرال. هنا تروح تصيب لو بلون ساجيتال ديفيز لو كون اون دو بارتي انتيريور اي بوستيريور. تعرف باللي غلطه. واش من بلون هذا اللي ديفيزيها؟ فرونتال. لو بلون فرونتال هو اللي ديفيزينا انتيريور بوستيريور. تعاود تريفيزي لي بلون ثاني، راك عاود تريفيزي واحده اخرى. ان سيستيم انت السيستم راك عارفه، قال لك لو غروبمون دي زورغان اون لا ميم فونكسيون. السيستم لو سيستم باغ اكزومبل اندوكرينيان لو سيستم ديجستيف. هذه لا باراي هذه النظام هذا شنو هو فونكسيون. من بعد لهنايا في باغ اكزومبل لا ريبونس ا لو تيرم اناتومي. تروح لهنايا في لو تيرم اناتومي تاعك واش كاين. ها هي وين
le terme anatomie, تبقى directement في الكور. Le terme anatomie désigne également la structure générale d'un organisme. هو قال لك ainsi le terme anatomie désigne la structure générale d'un organisme. سما هذه صحيحة، لي زوطخ كاع غالطين. ان سيستيم ثاني تروح ديفينيسيون وانت ما تقراش سيستيم برك، باسكو اليوم طالك ديفينيسيون تاع سيستيم، غدوة تعطيلك اباراي تشوف عليه غلطة. هذيك سيستيم قال لك ensemble des organes, ensemble d'organes ولا تيسي de même nature et destiné à des fonctions analogues. و l'appareil ensemble d'organes de structures différentes وعندهم en courant une même fonction. صح. كون نروحو للكيستيون باغ اكزومبل هنايا كيما اللي قرينا اليوم على الراديس ديريكتومون، هذه كي تشوفها واش هي؟ هذه هي ليكستريميتي انفيريور تاع الراديس اللي كنا نشوفو فيها لهنايا. ها هي تقريبا هذه ولا لافاس هذا، موش دير لك كوب سوا كيما هذه. ليسونسيال قلت لكم باللي هذا اللي تيتر يعطيهم لكم هذو العناوين هذو. دوك اسك صحيحه ولا غلطه؟ شا هو لو تيتر؟ قال لك هذه انت دروك كعارف بلي هذه شايه ليكستريميتي انفيريور ولا لي بيفيس ديستال. هذا قال لك لي بيفيس ديستال دو ليميريس، صحيحه ولا غلطه؟ أسنى شوي أنا باه نعرفو نشوفو هذو البي اس سي. لا بلا ما تعرف انت دوكا كتريفيزي ماكش تحوس على الكوسيام. قلت لك راك تريفيزي تايا في الكوسيام ماشي تحفظو، قلت لك تريفيزي بيه. يسمى تروح هذه هو ليبيفيس ديستال دو ليميريس، اسكي صحيحه ولا غلطه؟ هذه شاهيه هذه موش ليميريس هذا الراديس. يا هذا الراديس اللي كنا نقراو فيه ليميريس قلت لكم فيه تخوك زاو قايلنا كابيتيرون. كونسيرنو لا ديريس قايلنا ليه شو في التيتر قلنا كونسيرنو لا ما تشوفش للتيتر قادر هو بلا ما نشوف للتيتر. انا قلت لك انا ريفيزي ماشي باه تشوف ياك لي ميريس ليكستريميتي انفيريور تاعها باينه كابيتيلوم لاخر. شوف ليكستريميتي انفيريور تاعها كيفاش دايره، شوف هذيك كيفاش دايره. هذه دوك انت ما شفتوهم من النهار الاول فهمتهم، بصح كون ما تعاودش ليك وسيم ما تقدر تحكمها. شغل دوك تروح تفيزي ديريكتومون ليكستريميتي انفيريور تاع الراديس كيفاش دايره بلا ما تقرا الكور كاع. انا حد ايفيزي ليكستريميتي انفيريور ترو ليكستريميتي انفيريور دو راديس تيبها هكا دايره. وان كان هذه الكوب موش طايها لكم في الكور بصح طايح لكم هنا. بي شا قال لك بروسيس ستيلويد. حنا نعرفوا باللي بروسيس ستيلويد هي اللي قلت لكم التوشيها اكسترن يسمى جايه اون اكسترن، يسمى جايه العكس تاع البروسيس ارتيكولار تاع اللي وين كاينه الارتيكولاسيون. يسمى هذه دي لارتيكولاسيون واللي برانيه هذه هي البروسيس ستيلويد. يسمى البي هذا لو قصد بها هذه اللي برا راه صحيح، لو قصد بها بروسيس ستيلويد باسكو السهم هذا موش باين مليح وروه حطو سمو حطو للداخل هذا مش حطو لبرا. اصبر دوك هنايا تروح الاخرين. دوك انني عارف باللي دروك خلاص هذه بروسيس ستيلويد اني عارف باللي هذه هي، بصح لهنا مازال ما بانتليش. زيد السي انسيسيغ إلنغ، السي انسيسيغ إلنغ هنايا السبعة هو اني عارف باللي هو لانسيسيغ إلنغ السبعة لهنا هاو في الكود تاعكم تروح تريفيزي لانسيسيغ إلنغ. دوك انايا الى راني في حالي راني نشوف مليح راهي تبان لي دي هو لانسيسيغ إلنغ. وكاين دو سيرفاس ارتيكولار هذا يلصق مع سكافويد اللي يلصقوا مع الاخر، وهذا شوف هذيك شغل راهم ميلها لك شويه نفس هذه نفسها هذه نحي لها ليلنا هذه الليلنا طبعها غاد عطيني شو تليفون تبقى لك هذه راهم ميلها شويه للهاك. دوك هاد لارتيكيلاسيون الان هذه تلصق وين في سكافويد هي هذه، والدوزيام تلصق في ليناتوم، ومن بعد تجي دي هي نفسها هذه هي بروسيس ارتيكولار. فوالا دي هي لانسيسيغ إلنا. دونك ولا فاس ميديال وراه الاو قال لك الديسك لو ديسك ارتيكولار. حنا وين هو اللي قلنا لو ديسك ارتيكولار؟ سيرفاس ولا لو سيرفاس كاربيان هو لو ديسك ارتيكولار. شي ما هذه مش باينه مليح.
الشيمة اللي طيتها لكم بالعربية دايرة هكذا، هاد لافاس اللي هو طيها لك، طالك هذا قلنا البروسيس ارتيكولار هذاك إلنر رانا عارفينو انسيسيغ إلنر. قلنا هذا اللي يلتق مع الليناتوم، وهذا اللي يلتق مع سكافويد، وطايلك هذا بروسيس ستيلويد ثاني طيهولك، بروسيس ستيلويد غالديال. غنطيلك هادو 4 وطايلك التيتر. بصح البروبلام البروبلام في واسمو، بروبلام في الشيمة هذه اللي ماهيش باينة مليح. كيما السي هذا انسيسيغ إلنر نورمالمون دي يسمى السي والدي راحو غالطين في الزوج. الأو الأ غالطة باسكو لو تيتر مش هو. الأو الديسك ارتيكولار منيش عارف شنو قاصد به. وتبقى البي نورمالمون هي صحيحة. البي هي بروسيس ستيلويد، غير خاصها تجيبها للغاية برك. البي هي صحيحة. كيف نعرفوا ان كاين جواب واحد صحيح ولا زوج ولا ها وكتب لك هنا الفوق كوشي لا ريبونس جيست. كاين لا. وحده جيست؟ لا لا كتب لا باللي ريبونس جيست، لا ولي باللي سوا وحده سوا بلوزيور. زوج وقلع. هي المليحة كاع كيقول لك لا. شو متاكد باللي وحده؟ ايه اسمها وحده. ذاك سياس. وخطرة تعطي لك ريبونس فوس. لا ريبونس اي كلشي لا ريبونس ايه لا ريبونس فوس ما كاع صحاح. هذاك سياس لا طاح لكم هكا مليحة. فوالا هكذا كيفاش ديروا تتعاملوا معاه. دوكا تقراو لي كور تاع لي ميسك الميولوجي، تولوا هنا الكرواسونس دي سوسيتي في الاوستيولوجي. اسمها التصحيح قادر ما يكونش صحيح حنا دايرينه هنايا. ايه قادر ما يكونش صحيح. ديجا هنايا شعلنا هاي هذا واحد حلو كي كان في ليكزامان، دونك الا كان جاب 20 يكون صحيح، اللي هي امبوسيبل. ماشي امبوسيبل وانما ديجا رانا شفنا بلي غلط لهنا في وحده ولا وهنا الشرط داير اللي صحيح. هنا وداير ديسك ارتيكولار. وانا تبان بلي البي هي صح بروسيس ستيلويد، يكون زاد للزهر شوي بصح. صحيح. زيد هنايا باغ اكزومبل نروحو لسوجي واحد اخر، نروحو لسوجي تاع 2015 تصيب نفس الاخرين يتعاودوا. انا نعطيكم في الطريقه كيفاش ديروا تتعاملوا مع لي سوجي. هنا هذه بروسيس هذه سيبيريور تاع ليلنا مازال ما قريناهاش. هذه تاع لي ميريس قريناها نقدروا نجاوبوا عليها. ولا هنا كيما قلت لك هذه ثاني إلنا، هذه خلينا مازال ما درناهاش. هذه لي ميريس راكم شايفين، ولي ميريس هذه مش الكوش ولا دروات هذه. لا هذه غوش. هذه غوش، لا غوش. ايوا باسكو لا دروات شوف كيفاه تجي. هنايا كيكون لا بوزيسيون اناتوميك تكون الكوش منا تعاكسنا، اسم هذه غوش الخاوة. هذه غوش ولا دروات. هذه غوش. احنا كي قرينا في الكورة قرانا في الدروات. هذه غوش ايه هذه غوش. هذا هنايا الأ باغ اكزومبل الأ قال لك كور اناتوميك صحيحة ولا مش صحيحة؟ وراهي الأ حنا قلنا في لي ميريس عندنا دو كور، واحد صحيح. شيرورجيكال وواحد شيرورجيكال. اناتوميك. ها صحيح. لا شيرورجيكال. الأ شيرورجيكال ولا شو اللي اناتوميك؟ تجي فوق هي اناتوميك واللي تحت هي شيرورجيكال. اكسور ايه كيما يكون السور منها عاود جبد الكور تاعك عادي. روح للكور تاعك كيما لهنايا راه الكور شيرورجيكال راهو هنايا لتحت نورمال. تأكد من الكور تاعك هنايا. قلنا هذا لو كول شيرورجيكال وهذا لو سي كول اناتوميك. دي هو تيبركل ماجور والبي هي لا تيت ايميرال. وتقدروا تعاودوا تشوفوه في الاخر. كنا نشوفوا كيستيون واحده اخرى. اصبر تشوف لارتيكيلاسيون دو بوني ما قريناهاش. لا سيرفاس اكروميال لارتير ايميرال مازال ما قريتوش لارتيكيلاسيون بيان. لي نير و لي زارتير. لو بور لو بلو ترونشون la clavicule, le muscle strié, هذا البواني هذا مازال ما درناش. ليسونسيال مثلا نروح لسوجي واحد اخر 2017 هذا راهم في الدراسة العام اللي فات. راهم في الدراسة العام اللي ليكزامان هذيك. لا كلافيكيل هاني نحوس على الراديس. هاي الراديس. لو غاديس سارتيكيل اون نو افيك لا تيبي لا تروكلي ايميغال. صحيحة ولا غلطة؟ لا تروكلي ايميرال خطأ. الكابيتيليان. Très bien. L'ilna s'articule en bas et en dedans avec le radius. En bas. ايه صحيح 100%. زيد ثبت روحك. صحيح. زيد ثبت روحك. عاود لقمان. انا صحيح. ماهيش صحيحة.
لا ها اقرا مليح وما ما سارتيكيل أسنا اون با أونو أسنا أونبا اون با اي اون دودون. داخل أوندود ايه مع الراديس صحيح. صح. هي جاية لاتيرال الأخر هي- جاي ميديال. شكون اللي جا هي جاي ميديال. ها مالك اللي جاي ميديال الأخر إيه. لاتيرال. هو تلصق مع أحمد تحته صحيح. طيب الداخل. اون دودون جايه اون با اون دودون. سمعنا الداخل. ايه مع طري بيان. ليلنا سارتيكيل اون با ليبيفيز بروكسيمال دو ليلنا هذا مازال ما درناش. لو كارت مازال ما درناش. شوف لهنا راه يقول لك في كل سؤال باللي كاين لا ولي ريبونس راكم تشوفوا فيها. هنا يكون اصعب ويكون السؤال الا كانوا زوج صحاح وانت درت وحده. الا درت لكم كوريكسيون توتوريال تدي زيرو. اذا كانوا زوج صحاح وانت كوشيت وحده تدي زيرو. لازم دير زوج صحاح ديرهم في الزوج. ولا درت الغلط باين بلي زيرو بلا ما نحكوا. تقدر ما تكون هذا هو السيستم توتوريال. تقدر ما تكون حتى واحدة صحيحة. لا في الاناتومي ما ديرش هذه العفسه جينيرالمون. البيوشيمي. صح. كونسيرنون لارتيكيلاسيون دو كود مازال ما درناهاش. لارتيكيلاسيون هادو لي ميسكل ثاني كاينه لي ميسكل دو لا مان. لارتيكيلاسيون تاع زيد هادو لي ميسكل هذه لارتيكيلاسيون هذه نورمالمون تعرفوها. كوشي لي ريبونس جيت هذا وين شفناهم. الاش تا هي بلا ما تشوفوا هذه فوفيا ارتيكيلار ولا يسموها فوسيت راديال نورمالمون صحيح. نفسها كلشي نفسها. لي ريبونس جيسته كيقول لك لي ريبونس جيسته معناتها اسمها مزوج وطلع. مزوج وطلع. اللي معناتها ماشي وحده إيه. اكثر من وحده. صح. صح. هذه السي هذيك سيركونفيرونس سيركونفيرونس. لا سيركونفيرونس. البي هي هذيك سيركونفيرونس. لا السي هذه البي البي مانيش هي سيركونفيرونس نورمال. البي مانيش عارف ايش ترى قاصد بها. صح الدي شاهو الكول تاعها. الكول دو راديس صحيحه. دي سي غوبور دو لا تيت راديال صحيحه. ربور دا شفناه الروبور واك شغل الغوبور ولا سيركونفيرونس. البي شغل لا ذكرهم في الزوج بصح. فوسيت غادي يقدر يكونوا في ثلاثه صحاح بصح هذا ما شفناش. في ربعه انا قلت بصح هذه ما شفناهاش. شوف هنا حنا الشيمه اللي شفناها هذه قلنا باللي هذه فوفيا ارتيكيلار ولا اللي الخمسه فوسيت ارتيكيلار راديال. وقلنا باللي 6 لاتيت. قلنا 7 لو كول اللي طاحت و8 تبيروزيتي ما طاحتش. بصح هذا كنت تروحوا للكور تاع حمودي الله يرحمه في الكتاب تاع حمودي تلقاوها سيرمو هذه الشيمه قادر يكونوا في الربعه صحاح هكذا. المهم هذه هي طريقه التعامل مع ليكسيا. تشوف ما عرفتهاش تروح تشوف الكور تعاود تريفيزيه بيان تعاود تقرا وهكذا في من دوكا كي يقعد لكم شهر 21 يوم 15 يوم تولوا ليكسيا. رانا درنا لي كور تاع سيتولوجي هيستولوجي درنا اناتومي شويه بيوشيمي وراه كاين ثاني كاين لي شان واحد اخرين يديروا هكذا وحده وربي يوفقكم. والسلام عليكم ورحمه الله. بارطاجوا برك مع اصحابكم ماشي بانا تبارطاجوا به بانا دراهم ولا نشيعوا ولا بصح باش يستفادوا اصحابكم الاخرين. يا ربي يوفقكم.